السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديده وحصه جديده ان شاء الله. اليوم غادي نديروا الكماله. وصلنا للصفحه 131 دائما من الكتاب ديال ميز ابرونتيساج في الفرنسيه. اذا السؤال رقم 5 تيقول souligne ce qui a le même sens que la phrase du texte. Souligne ce qui a le même sens que la phrase du texte. يعني غادي نسطرو souligne هي غادي نسطرو على لا phrase اللي عندها نفس المعنى. لو سونس هو المعنى ديال هاد لا phrase هادي. L'eau est très précieuse. L'eau est très précieuse. فوالا هذا هو هاد لا فراز. غنشوفوا شكون في هاد الثلاثه اللي عندها نفس المعنى. الاولى l'eau est très chère. L'eau est très polluée. L'eau est très salée. المعنى اصلا تاع هاد لا فراز هادي l'eau هو الماء. l'eau هو الماء et très précieuse يعني ثمين، شي حاجه اللي هي غاليه وثمينه، تنقولوا ثمينه. l'eau est très chère. chère هي غاليه وثمينه. l'eau est très polluée. polluée هي متسخ ولا ملوث. l'eau est très salée. salée هي باردون عرفتي عليها اصلا تعطلت عليكم لي فيديو. هو ان الصوت ديالي عرفتي تجرح مع الحساسيه ديال الفصل الرابع. والله الا حالتي. لو اي تري سالي ميم جوز انه تا هو الماء متسخ. اذا المعنى هنا باين. هي هاد لا فراز هادي لو اي تري شير. اذا غنسطرو على هادي لو اي تري شير، هادي اللي غادي نسطرو تحت منها. صافي، هذه هي الجواب الصحيح لانه نفس المعنى. بريسيوز هي شير. ندوزو التمرين الموالي. recopie le texte en remplaçant les images par les mots correspondants. recopier le texte en remplaçant يعني غادي نعاودو نكتبو هاد لو تكست هذا، غنعاودو نكتبوه هنا، ولكن remplaçant يعني غادي نعوضو لي زيماج يعني الصور، غادي نعوضوهم بالكلمات بالاسماء تاعهم. صافي. l'eau permet de se laver. de faire la قلت لكم غسيل المعاناه، قلت لكم في التكست de la. انا كتب لكم غير هاد الكلمات صافي بلا ما نكتب هاد التكست كله. هي انا غير بلاصه هاد الصوره هادي تحيدوا هاد الصوره نتوما تكتبوا التكست. l'eau permet de se laver de faire la. ملي توصلوا الصوره تحيدوا نتوما هاد الصوره هادي وتكتبوا بلاصتها هاد الكلمه هادي. انا كتبها لكم de la vaisselle. غسيل المواعن هو vaisselle. vaisselle. باين ياك vaisselle باينه اصلا. اللي ما بيناش ليه راه كاينه في التكست. التكست هذا اللي كاين في هاد الصفحه هادي شفتوه لا فيسيل، شفتوه هاي لا فيسيل. هذه هي لا فيسيل، شفتوه لا فيسيل. فوالا نعاودو نرجعو للتكست هنا. de produire شنو هذا؟ de produire l'électricité. الضوء، الكهرباء، l'électricité. هذه ها هي نكتبها هنايا de produire l'électricité. ها هي غادي معايا مزيان. l'électricité هي الكهرباء. وحتى هي كاينه في داك التكست اللي كاين في الصفحه الاخرى، كاينه في سطر 7. d'irriguer les champs, d'éteindre le feu, d'arroser les شنو هادي؟ d'arroser les plantes. voilà les ها هي
بلانت. انا كتبها لكم كبيره باش تبان. بلانت d'arroser les plantes. شفتوها؟ صافي هي هذيك لي بلانت. مزيان. وهادو كاملهم راه كاينين هنا في التكست. هادي شتي هاد النص هذا كله كاين في التكست. هو بادي من السطر 6 7 8 السطر 6 و7 و8. سي بون. نمشيو ندوزو للتمرين 7. Recopie ou bien complète avec l'apostrophe le la ou les. يعني غادي نكملوا هاد التكست هذا غادي نكملوا يا اما بال apostrophe ولا لو لا ولا لي. هنا لو اصلا الكلمه هنا كتبدا ب او باينه. غادي نديروا هاد ال هاد ال لو. لو est essentiel à la vie. La vie. Elle joue un rôle important que ce soit pour هذه عندها اكس يعني غادي نديروه لي pour les animaux يعني هو مهم للحيوانات. لي زانيمو هما الحيوانات. عاوتاني هنايا كاين اس. الكلمات اللي تيكون عندهم اس ولا اكس في الاخر كتسبق منهم لي حتى هي عندها اس. شتوها لي بلانت لي زانيمو. لي بلانت او لام. هاد ال هادي هي اللي كتبت حيت هادي اش مية غادي نقراو لام. ايه le devoir de chacun le devoir de chacun est de préserver préserver cette ressource. يعني الواجب ديال كل واحد انه يحافظ préserver انه يحافظ على هاد المصدر ديال الماء. نمشيو لاخر حاجه اللي هي هادي. recopie la phrase. recopie la phrase. عندنا هاد لا فراز هادي غير غادي نعاودو نكتبوها هنا صافي. هادشي اللي مطلوب منا ماشي نديرو شي حاجه اخرى. l'eau est importante pour l'être humain, les animaux et les plantes. الماء مهم للكائنات الحية للإنسان وكذلك الحيوانات وكذلك النباتات. هذه غنعاودو نكتبو هادشي اللي مطلوب منا في هذا السؤال. صافي. هذا هو هاد الصفحة هذه ديال الصفحة 131. إلى اللقاء. نتلاقاو في الفيديو الأخرى إن شاء الله باش نشوفو هاد الصفحة هذه ديال 132. Au revoir.